اعمل ايه يا صاحبي؟ كويس. انت مبسوط من نفسك؟ مبسوط من نفسك وانت مفيش حاجه تعملها؟ مبسوط من نفسك وانت اقل واحد في العيله، اقل واحد في صحابك؟ بس كل ده مش بايدك اكيد. الظروف حكمت عليك كده. يمكن في حاجات كتير احنا بنعملها غلط. يمكن تبقى مقصر في حق ربنا. مش يمكن تبقى مقصر في حق ربنا. مش يمكن الحاجه اللي انت نفسك فيها وهتموت عليها دي تكون شر ليك. واعتبر معلش والله ما بعرفش اتكلم. بس الحاجة دي ممكن تكون شر ليك. ممكن الحاجة اللي انت بتحبهاش ممكن تكون خير ليك. مفكرتش في لحظة كده؟ اي حاجة انت حبيتها تلاقي ربنا بعيدها عنك. ليه؟ لان هو شايف حاجة انت مش شايفها. يعني هو شايف حاجة انت مش شايفها يا صاحبي. هو عنده علم الغيب. فما تخطيط ربنا احسن بكتير من تخطيط نفسك. تخطيط ربنا ليك احلى واجمل بكتير من تخطيطك انت كانسان كعقل بشري. انت بتعمل ايه مفيد في حياتك؟ يعتبر ما بتعملش حاجة. تنام، تصحى، لو بتروح الشغل وراك جامعة وراك درس، مبتعملش حاجة مفيدة في حياتك. كنت أنا زيك برضه، لحد دلوقتي زيك برضه، ما بعملش حاجة مفيدة في حياتي. بصحى على التليفون وانام على التليفون، وانزل شغلي واخلص شغلي، ورايا جامعة ما بروحهاش، ورايا سكاشن ما بحضرهاش. حياتي بايظة. مش أحسن حاجة. أنا الحمد لله على كل حال. عمري ما قلت يا ربنا لأ أنت ليه عم خليتني كده، لا لا. بس انا اللي مبوظ حياتي بايدك. لو انت قعدت مع نفسك واتكلمت زي ما انا بتكلم كده دلوقتي، هتعرف ان انت اللي مبوظ حياتك بايدك. يعني محدش مبوظ حياتك غيرك. مبوظ حياتك من كل حاجة. سواء من إن انت بتحب واحدة ومتعلق بيها وجايبك وراها، سواء انت بتكلم بنات ودي حاجة غلط، اكبر غلط تعمله في سنك دلوقتي. انك تبص لواحدة او تتكلم تقول انا عايز اخطبك، عايز اعملك، وانت اصلا يا صاحبي مفيش غير في جيبك 20 جنيه. فانت بتتكلم ازاي؟ اما انت بقى لو انت واحد بقى، انت ربع ابوك بقى بيزنس مان وعندك فلوس، فلا انت كفيديو ده مش ليك. بص، ما تفكرش فيه، ما تتفرجش اصلا، يعني اطلع بره الفيديو. فهي الحياة كده. الحياة عمرها يعني عمرها ما تديك اللي انت عايزه خالص، غير لما تتعب وتكافح ويطلع عن امك عشان تاخد الحاجة اللي انت عايزها، وفي الاخر ما بتبقاش كاملة. بس برضو الحمد لله. هتقول ايه غير الحمد لله؟ مش هتقول حاجة غير الحمد لله. فاللي انا عايز اقوله لك بس يا اسطى، او اقوله لك يا صاحبي، معلش لو لغتي بس عامية شوية، ان انت مفيش حاجة هتحبها هتكمل معاها. سواء بقى حاجة نفسك فيها او اي حاجة بتحبها مش هتجيلك. والحاجة اللي انت ما بتحبهاش هتجيلك، وانت بتبقى خير ليك. بيبقى خير ليك. ما اقتنعتش انا بالكلام ده غير في الوقت الاخير ده. ما اقتنعتش بيه غير في دلوقتي. وانك عشان تنجح في الدنيا دي لازم تطلع بره. مش هتعرف تعمل حاجة هنا. هنا انت تنزل تشتغل 8 ساعات او بال 12 ساعة مرمطون، ويطلع عين اهلك. عشان كام؟ عشان 15 جنيه في الساعة. هتعمل بيهم ايه؟ 150 جنيه، 200 جنيه في اليوم، هتعمل بيهم ايه؟ انت الفطار بس عشان تجيب لك 3 سندوتشات دلوقتي 30 جنيه. كارت فكة وشحن 30 جنيه، 20 جنيه. غدا اقل حاجة، اقل غدواية لو هتتكلم في اقل غدواية 40 50 جنيه. لو هتجيب حاجة وانت مروح لبيتك اي حاجة، 200 جنيه اتصرفت. غير بقى حاجات تانية كتير، مسؤوليات تانية كتير، جامعة بقى ومصاريف دنيا ما يعلم بها الا ربنا. فالحل الوحيد انك تطلع بره. اه والله اطلع بره. هتطلع بره منين؟ الدنيا دي وحشة اوي. عمرها ما نصفت حد. دايس على وش كله. يقول لك اتعلم مهارة، اكسب من النت $100 في الساعة، وكلام من ده. كان هو نافع نفسه، يعني هو كان نافع نفسه. ده هو بيعمل لك فيديو عليا الطلب التلاتة، عامل لك فيديو عشان يكسب من وراك يا هبل. عشان يكسب من وراك المشاهدات بتاعك.
على الفيديو بتاعه بتجيب له فلوس، فيقول لك تعالى اكسبك 20 دولار في الساعة، ويقول لك خش على الموقع الفلاني وسجل من الموقع الفلاني وحط حسابك البنكي ومش عارف هيعمل كذا، ولازم يبقى فيزا وكذا وكذا ايه ايه، مش كده يا عم، مش كده خالص. فكك من الكلام ده، بص لنفسك، بص لحياتك. الكلام ده بياكلش عيش، هم بيضحكوا عليك بكلمتين. وانت بتصبر نفسك بكلمتين، تقول يا عم هتعلم خدت يوم علمت يوم، قعدت التاني، قعدت التالت، مش هتكمل الرابع ولا هتكمل الخامس ولا هتكمل السادس. يا عم ده انا عايزك تتعلم اللغة الانجليزية والانجليش وابقى ايه واد بقى، ما فيش مني. خش يا اخويا خد كورس من على اليوتيوب ببلاش. خدت يوم، خدت اتنين، خد التالت انت بقى، مش هتكمل. لان انت من جواك اللي هو انت عايز تعمل حاجة، فين العزيمة بقى؟ مفيش. يا صاحبي انت لازم تطلع بره البلد دي، لان انت قعدتك هنا مفيهاش اي فايدة. عارف لو تطلع بره، اه والله بره في تقدير شوية، يعني ليا ناس بره في كذا حتة في تقدير، تعرف تمسك قرش مش زي هنا. أنا قلت افضفض معاكم كلمتين، يلا سلام.